les propos تاعك كي تسبي في القبائل. ما يكذبش، شوف، اسمح لي، اسمح تسبي لي. قبائل. ما هضرتش على تسبي القبائل، هضر على الماء. لا لا، سبيتي قبائل بعد ورتيها الماء. الماء، لا لا، اللي هو قلت الماء. هو الماء، واش تعرفي على الماء؟ تعرفي الماء واحد من الماء، تسمح لي. تعرفي كيف الماء يحب يقسم الجزائريين في شويه. انا يهمني لا الاهداف لا تاعو. تبدا des fois les racistes. يهدف يهدف لي، شوف، يهدف عندي عنصرية. يهدف الى تقسيم الجزائر الى يهدف لا يقص بلادي وخلي انا. هو ما وعلى على هذا. وعلى يقسمها. لا تسمع في قبائل. وعلى لا تسمع في يقسمها. قبائل، عندك عقده مع قبائل. انا عندي عقده مع الماك. عندك عقده مع قبائل. انا عندي قبائلي عندي انا ونحس روحي جزائري اكثر منك انت. طبعا. اكثر منك، ماشي الغاز، انا جزائري اكثر يا منك. يا سيدي. انا ماشي عندي raciste. حرية. انت عنصريه. أنا عندي حرية انت عنصريه. لو كان جات بلاد بلاد، علاش لازم البلاد هذه؟ علاش لازم نقسموها؟ كاين عباد كيما انت يسب في الشعب، واحد ما هضر. سبيناش، ما سبيتو شعب. اللي عطالك اللي عطالك اللي عطالك اللي عطالك اللي عطالك des publicités، اللي عطالك des publicités هو الشعب. شكون اللي عرفتي شكون؟ واش دخلك؟ ها انا دخلني، انا جزائري. بعدوا عليا هذا الانسان هذا. ما